نرحب فيكم اعزائي المشاهدين في بودكاست ليفل اب، واحنا البودكاست الثاني. وطبعا في البدايه نشكر كل اللي شاركوا معنا واللي شاهدوا البودكاست الاول. وصلنا تقريبا كباتن الى ما شاء الله فوق ال 10,000 فوق ال 10,000 الحمد لله. بس نبي طبعا زياده في المشتركين، وايضا نركز على اللايكات. كابتن فيصل، الحين قدامنا قبل لا نبتدي اي شيء نبي نشوف هذا طالع. شوف المباراه الختام، المباراه السابعه. طبعا حسمها اوكلاهوما ثندر بالفوز في المباراة السابعة، وكان على قدر المسؤولية صراحة، ولعب مباراة جدا قوية، كانت فيزيكال وايد. ولا ننسى ان شيك جلجس الكسندر اخذ البطولة. طبعا مدرب الفريق الفرحة ماك داغنولت 40 سنة عمره، كان معهم 5 سنوات يدربهم وسوى شغل جدا كبير. بس ما تلاحظ كابتن الصالة وايد زرقاء، ماكو اللون الاصفر غايب نهائيا. في اوكلاهوما اللعب، لا في اوكلاهوما عشان كذي بعد ترى هم كانوا متوقعين ان اصلا يعني 4-0 او 4-1 كانت منتهيه ومحسومه حق اوكلاهوما، بس تفاجئوا امانه في مستوى واداء يعني انديانا. حتى يعني حتى المحللين والمتابعين لمباريات الNBA ترى تفاجئوا في مستوى انديانا، خصوصا ان هذا الرابع على بالايست وهذا الاول بالويست، فكانت كلش ما كان في مجال او مقارنه الفريقين. يعني انا اتصور ان فريق اوكلاهوما اساسا هو فريق ما عنده خبره البطولات، فريق صغير وجديد. المدرب ايضا ما عنده خبره البطولات، علشان كذي حصلوا المشكله في 4-3. اتوقع لو هم ماخذين بطوله من قبل، او في لاعبين عندهم لعبوا في انديه ثانيه عندهم بطولات، يعني ما في ولا لاعب ترى عنده بطوله في اي نادي اخر الا سياكم مع انديانا عنده بطوله سابقه. كوروسو طبعا عنده بطوله مع الليكرز، ميكي ماوس تشامبيونشيب. هذه المباراه السادسه توقعت ان انديانا يفوزون. السادسه ولا السابعه؟ لا السادسه. السابعه يعني كان كانه ما ادري احساسي شيء كانه هم يبونها 7 على ارضهم. يبون السابعه على ارضهم. السابعه على ارضهم عشان الجماهير. وانا ما اعتقد، لان اساسا انديانا سيطر في المباراه السادسه بشكل كبير، وبعدين هذه انت ايش ضمنك راح تاخذها في السابعه؟ لانها كانت صعبه لهم. يعني خلصت 103-91، مو فارق كبير، ولولا اصابه اتوقع هاليبرتون، تايريس هاليبرتون، كان في كلام ثاني، لان تايريس هاليبرتون في الدقيقه 7 صار قطع الاكيلس ووقف، مع انه كان في 7 دقائق مسجل 3 ثلاثيات 9 نقاط. وكان هو الليدنج في السكور بين كل اللاعبين الفريقين، هو الهداف في الفتره 7 دقائق. لكن خروجه سبب ربكه كبيره للمدرب، سبب ربكه كبيره لفريقه، وهو اللي ماسك الفريق كقيادي، كبوينت جارد، كجارد. اختلطت اوراق المدرب. شوف، في ما تتفقون معي بالكلام هذا، ان المدرب لما يتعور عنده سوبر ستار في خلال مباراه تكون هذه مصيبه في بعثره اوراقه. واول شوط يعني في اول ربع تو السهر بادي على قولتهم. اي والله. وبعدين بس يعني تألم مسكين. تألم. لا ننسى لان انا شنو اقصد، ان المدرب لو كان يعرف ان السوبر ستار ماله ما راح يلعب من البدايه، كان عنده تخطيط، راح يحط تخطيط في عدم وجود السوبر ستار هذا. لكن انت يصاب خلال المباراه، لا هذه مشكله، وخصوصا في البدايه. وهو النجم الستار مال في شغله كباتن، على فكره يعني دائما اول احنا نقول رقم 13 هو اللي منحوس، رقم 13 بهالسنه هذه الموسم هذا رقم 0. ليش رقم 0 المنحوس؟ لا تنسى تاتون زين تعور، هم نفس الاصابه، كان عنده نفس هم خلال الموسم هذا. انا قاعد اقرا اليوم اللي طافوا 3 لاعبين اصيبوا بنفس الاصابه. هذا هو، هذا واحد منهم نفس الاصابه. هذا هو من سلتكس. وعندك ليلرد
الاصابه هذه مع انهم لاعبين محترفين عندهم مفروض. يعني اللي هو صحيح. اللي جهزه فنيا وبدنيا. اي بس هذه كابتن ما تي من يعني اوكي ستريتشنج هاي بتجي من قوه المجهود، من قوه الاداء، او يمكن يعني حمل على الوتر ماله بثقل اكبر من يعني عدم توازن. طريقه خاطئه في اداء الحركه او المهاره، ممكن يسوي لك قطع. ايوه صح. فانا اتصور هذه صح، لانه شنو سوى؟ لو تشوف اللقطه هو دائما ياخذ الدربل يروح لقدام طويل. فلما المقط ريله، انا شفت ريله اليمين صحيح كانها لان صار الثقل على الريل الخلفيه في اخذ خطوه طويله، فما تحمل ما قدر يرفعها. وبعدين لاحظ يقول لك اللي ينصاب في مثل هذه الاصابات يقول يطيح ما يقدر يتحرك ويوقف سنه كانه ينشل، وعلاج سنه يوقف. كيفن دورنت اذا كيفن دورنت ايضا، كيفن دورنت نفس الاصابه بس رجع كيفن بس ما شاء الله. كوبي براينت وكوبي براينت نفس الشيء. بس كيفن حتى لما رد دائما ترى السله بالذات سبحان الله، اذا اللاعب يعني مهاري ويتعور ما يرجع مثل ما كان. يعني ترى كيفن كان من الناس او من اللاعبين اللي كان يعني مستوى لبران، مستوى كوبي، سوبر ستار، كان سوبر ستار. بس اصابته بس هي اعتقد يعني لا علاج، علاج اعتقد عمليه ويوصلون بس ما ترجع يعني 100%. انت لو ولي ما ترجع. لا تنسى الجنب بعد. الجنب هي ترى اعتماد كلي على الجنب. المشكله مو كذي كابتن، المشكله اذا انت لاعب ماسلز ومليان صعب. ترى دورانت لما رجع، دورانت سكيني ضعيف صحيح. لو عريض ردته تكون اصعب. الاكيلس انت عندك اكيلس سنه 2، هذا اللي بيشيلون العضلات مالت البطه تحت، فمو شيء سهل. يسمونه سمانه احنا نسميها البطه. بس قبل لا نطلع من المباراه، قبل لا نطلع من المباراه بما انها قاعد اتكلم عنها، في اشياء وايد يعني حلوه في الفريقين. مثل ما ذكرنا يمكن احنا بالحلقه الاولى اللي هم كلهم شباب، ما فيهم سوبر ستار، كلهم يعني لاعبين بمستوى واحد الفريقين صح. الميزه بالست مباريات اللي شفنا كره سله حقيقيه. نعم. وغير كذي كابتن شفنا دفاع صح، لان واحنا دائما دفاع ثندر لما يكونون فوق على نص ملعب. لا عند الغوص في 3 يوقفون. الهجوم قاعد يغير مكانه، والثلاثه الدفاع ولا معطيهم بال اصلا. لا ليش اللي قاعد يسوون سويتشات بينهم؟ هو they switch everything, they switch cutting, they switch screens. يسوون سويتش لاي شيء. انت لما تشوف طريقه الدفاع اللي يلعبها مدرب مارك داغنولت اللي هو مدرب اوكلاهوما، تلقاه يلعب باسلوب انت تلعب مان تو مان بصبغه الماتش اب زون. هو ما يلعب ماتش اب زون، يلعب مان تو مان، بس لما تشوفه سويتشات فنفس الماتش اب زون. لو يقطع اي لاعب من وينج لكورنر فور اكزامبل راح يكمل وياه، فتلقى الشكل ماتش اب زون بس هو ما يلعب ماتش اب زون، بس they switch everything. في شغله ثانيه، اللعب الجماعي القوي المميز لفريق اوكلاهوما. الفريقين يلعبون جماعي، بس اوكلاهوما بالدفاع they are aggressive. ما تطوف تحت السله الا يا فاول يا انه في صعوبه. ناهيك عن انه في شغله ثانيه، التبديلات اللي اجراها كوتش مارك داغنولت مدرب اوكلاهوما ايضا كانت جدا مميزه، بعكس كابتن مدرب ريك كارلايل، مدرب قدير مميز انا جدا احترمه، عنده ثقافه البطوله، اخذ بطوله مع دالاس سابقا منذ فتره. ناهيك عن انه عقليه تدريبيه مميزه، ولكن اعتقد انا حسب وجهه نظري المتواضعه ان كارلايل من المفروض انه ما يلعب تي جي ماكونيل بعد خروج تايريس. مفروض يلعب ارون اتوقع هو كان جاهز اكثر، كان متميز بشكل اكثر في قياده المباراه. فما ماني عارف انا التبديل هذا اللي صار
ليش سواه؟ انه نزل ماكونيل، مع ان انا ما كنت اتصور انه يفضل نزول ماكونيل، كنت اتوقع انه يكون موجود ارون، لكن للاسف صار هذا الشيء. ولما نزل ماكونيل سوى تيرن اوفر. ماكونيل ماخذ في المباراه 7 تيرن اوفر، صدق سجل 16 نقطه، لكن اليوم انت 7 تيرن اوفر في مباراه، 7 تيرن اوفر لو ماخذين منها 14 نقطه. اي لو مسجلين منهم 10 ترى الفوز هي هذا الفوز. هذا الفوز صح. كابتن بعد في بعد ما انتهت المباراه روح رياضيه جدا جميله كانت من لاعب اوكلاهوما الكسندر. كان في مقابله قاعد يقابلونه في المقابله، قال احنا فزنا ولكن انا غير سعيد لاني فقدت اللي هو تايريس. يعني شيء يعني يقول احنا فعلا فزنا ولكن فقدنا. كان بده انه تكون منافسه اقوى، يعني انه يكون معاه، يكون فريق كامل. فريق كامل. صحيح. شيء اسكندر ترى كان بك بالكابتن، انت يمكن اخبر بالنسبه حق الاختيارات. اعتقد كان اختيار رقم 11 كنا انا اللي سمعته، وما كان رايح اوكلاهوما، كان رايح فريق لوس انجلوس كليبرز. كليبرز بدلوا فيه، تخيل. اي يعني هاللاعب هذا شلون من يعني ما كان فيه، يعني ما كانوا اصلا واثقين فيه، او ما عندهم هذا اللاعب اللي يعني معتمدين انه يعتمدون عليه. صح. فسبحان الله، وهو كان ترى يعني حتى بالجامعات كان ترى لاعب مميز، لكن ما كان احد حاط عليه فوكس انه يعني او متوقع انه يكون هذا اللاعب سوبر ستار. يذكرك في منو؟ مايكل جوردن. ايوه. سكوره اكثر السكور وين؟ كله تحت، كله انسايد. صح. المفارقه الغريبه والعجيبه ان اليوم شيء جيلجس الكسندر يدخل مجموعه النخبه. النخبه شنو؟ انك تاخذ بطوله، طبعا خذ فيها MVP موسم، MVP فاينل 7 مباريات، هداف البطوله، الدوري كله. يعني اليوم منو خذوا هذيل؟ شفت الصوره وهو واقف والكؤوس مسطر في موسم واحد. منو نادي النخبه؟ منو في مايكل جوردن حقق باعجاز 4 مرات. تخيل مايكل جوردن 4 مرات، يعني مو شيء رهيب. منو عقبه؟ كريم عبد الجبار طبعا قبله بس مره واحده، شاكيل اونيل مره واحده، وشيء مره واحده. النخبه هذه نادي النخبه يسمونه في 4 فقط لا غير، لا يوجد غيرهم. والاعجاز الكبير اللي حققه مايكل جوردن ب4 مرات MVP موسم، MVP فاينل، بطوله، هداف الدوري. شوف ملخص المباراه كله، سبب فوز اوكلاهوما السترونج ديفنس اللي خلى ماكونيل وغير ماكونيل يسوون تيرن اوفر. الفرق في المباراه متشابهين هم في كل شيء الا شيء واحد اللي اوكلاهوما استفاد منه، التيرن اوفر. ال21 تيرن اوفر اللي سواه انديانا. اوكلاهوما كم تيرن اوفر سوى؟ 7. تخيل اليوم لما انت خلينا نقول خلي يستفيدون من نص التيرن اوفر، لا ربع التيرن اوفر، مو 21، خلي يسجلون الربع كم؟ 5. الخمسه كم نقطه فيها؟ مينيمم 10. هذا الفرق. يعني السؤال مطروح، ليش صار التيرن اوفر؟ ومن منو صار التيرن اوفر؟ التيرن اوفر صار من ماكونيل. المدرب، مدرب مع احترامي للقدير اللي انا جدا احترمه وقدره، كوتش كارلايل مدرب انديانا، اعتقد في اصابه طبعا تايريس غيرت اوراقه. شو اللي صار لما نزل ماكونيل مكان تايريس؟ بدت تيرن اوفر وبدت المشاكل. ولما بدل نيسميث في الدقيقه 4 من الكوارتر الثالث، ماكونيل نزل، ماكونيل سوى تيرن اوفرين ورا بعض 2، خلى الفارق يروح 9 الى اوكلاهوما، وبدات المصيبه لانديانا بان اوكلاهوما انطلق منها. فالتيرن اوفر 7 تيرن اوفر على ماكونيل. انا اتوقع التغيير ما كان مضبوط، مفروض يكون موجود مكانه اندرو، مفروض هو اللي يكون موجود بالملعب، لان اندرو عنده 3 بوينت، عنده دربل مميز، عنده الباسنج، عنده شوتينج، عنده كل شيء. لكن المشكله اللي صارت ان ماكونيل ما يقدر يقود فريق مكمل 6 مان. بس كابتن ما يخالف، هو ترى بال6 جيمز اللي طافوا ترى كان اداء زين. يعني هو صح بالسابعه مثل ما نقول
ما في شك، لكن اقصد دوره لا تنسى ترى دوره كلاعب سابع او يعني كبديل كان يشيل الفريق في اوقات وكان يسوي الستيل. مو هو لا بوينت جارد، تنسى مو بوينت جارد خالد، بس هو ما نزل بوينت جارد. خل بالك في المباراه هذه بوينت جارد، في المباريات الثانيه بوزيشن 2. بوزيشن 2 ياخذ دريبل، لما يدخل داخل يطلع حق منه؟ حق تايريز او ارون. ما يلعب 1 تواجد اللاعب الثاني شالوه في هو لاعب حماسي، لاعب يلعب بقلب، بس مو مركز واحد. بس اغلب التيرن اوفر ترى راح سكور على فريق انديانا. مو هذا هو التيرن اوفر. بلا ميكر يجيب 7 تيرن اوفر، هذا مو بلا ميكر. عطى باص حق اللاعب. ترى انا اشوفها كابتن، يعني انا اشوفها نفس شيء الكساندر مثلا. انا اشوف نجم الفريق مال اوكلاهوما انا بنظري جاي ويليامز. ويليامز يعني ويليامز بالسكس جيمز هذول بالست مباريات، المباراة السادسة حط 40 بالضبط. يعني بغض النظر حتى ترى مرات اكو في لاعبين مو بس على السكور كابتن، الاشياء او الدور اللي قاعد يسويه بالفريق قليل جدا او نادر من اللاعبين اللي تقدر يضبط امورهم ويسوي يعني مجهوده داخل الملعب امانه واضح. انا قاعد حتى يعني كنت مفكر انه يمكن يعني يعطونا، لكن اعتقد طول السيزون، لان انا يمكن احنا ما شفنا كل مبارياتهم سواء القويه او الضعيفه خلال الموسم، لكن اكيد بالسكس جيمز هذول او 7 جيمز حتى بالسابعه كان نجم صراحه، وقاعد يحط سكور من يعني من برا القوس داخل القوس، درايفن بلوك ريباوند، لاعب مجهوده وايد واضح. مع هذا خلاها شيء. اتوقع الثندر يعني اجتازوا المراحل المباريات السابقه نتيجه اللاعبين صغار بالسن والسرعه، ومع بعض صاروا فتره سرعه. يعني اداء سريع، ما يعطون فرصه للفريق انه يرجع. والدفاع الجبار القوي، يعني عندهم دفاع. في شغله ثانيه مثل ما تفضل كابتن خالد، جيلن ويليامز لاعب وايد ناس قالوا انه المفروض هو الام في بي، بس المشكله ارقام شيء جيلجس الكساندر كبيره خالد، صعب انك تحطه. ايضا من الاشياء الغريبه ان هل تتصور ان جيلن ويليامز كان كابتن خالد من البيكس اللي استفاد فيها اوكلاهوما عقب ما ياب دز بول جورج حق كليبرز، مو صار مقايضه في قبل كم سنه. لما خذوا بول جورج كليبرز عطوا اوكلاهوما منه شيء الكساندر وسته بيكس تخيل، وزائد اللاعب لاعب ايطالي. تخيل السته بيكس في 2023 منو البيكس؟ جيلن ويليامز. تخيل خوش لاعب، يعني اثنين شيء الكساندر وجيلن ويليامز يوم من بيكس اعطوه كليبرز هديه حق اوكلاهوما بالغلط. ولما خذوا بول جورج ما عنده ولا لقب ولا بطوله، وفرق 9 سنوات بين شيء الكساندر وبول جورج. انت تاخذ لاعب مثل بول جورج وتفرط في واحد مثل هذا اللي مع الوقت اليوم وين دش نادي النخبه جاب لهم بطوله. يقول انا فوق بالسماء ما اعرفك وين. يعني لا وايد كابتن عندنا اللي هو خبر مكسر الدنيا ولي لوس انجلوس. لوس انجلوس طبعا الليكرز. في اللي هو طبعا مالكته عائله اللي هو اللي هي عائله باس. اي نعم. وهو كان المالك مال لوس انجلوس، وطبعا النادي انباع بقيمه يعني ما شاء الله 10 مليار دولار. رقم خيالي. انباع حق شخص اللي هو مارك وولتر، والمجموعه اللي طبعا معاهم كان فريق لعبه البيسبول الامريكيه. صحيح. لكن طبعا هذا الفريق لا بعد ما توفى اللي هو باس كانت بنته جيني هي عندها طبعا استلمت النادي. واعتقد ان كابتن فيصل راح يقرروا بيعه او انباع خلاص طبعا. دكتور جيري باس هو اول من شرى النادي في عام 1979 قبل شهر من البيك يجيهم من ماجيك جونسون، فيرست بيك في 79.
في 80. فلما شرى النادي طبعا عقب شهر ياهم مايكل جوردن واشتغلوا على النادي. اليوم لما باعوه 10 مليون يعتبر اغلى نادي انباع في تاريخ الرياضه العالميه. قبل كم شهر انباع ايضا سلتكس ب 6 مليار. اليوم لوس انجلوس ليكرز ينباع ب 10 مليار. طبعا اللي خذ مو اي واحد اللي خذ النادي خذه، هو طبعا شركه مجموعه مارك والتر. المجموعه هذه تملك لوس انجلوس دوجرز مال البيسبول، وعندهم طبعا بزنس كبير. فلما خذ النادي الحين طبعا عائله باص ما زال لها 15% من النادي مع البيع. حق جيني ولا حق لا حق جيني واخوها، يعني حق العائله حق ولا جيني العائله جيني واخوها بس. جيني واخوها اي فجيني اليوم عندهم 15% ما زال في لوس انجلوس ليكرز. وباعوا 10 مليار، خذوا ال 10 مليار وبقت لهم نسبه 15%. لكن اليوم لما نشوف طبعا جيري باس لما مسك الفريق، طبعا فريق لوس انجلوس ليكرز من سنه طبعا 47 او 49 ل 60 كان اسمه مينابوليس ليكرز، ما كان اسمه لوس انجلوس. في 61 صار اسمه لوس انجلوس ليكرز. مينابوليس ليكرز عنده 5 بطولات في تاريخه. لوس انجلوس ليكرز هو نفس النادي بس اشتغل اسم، عنده 12 بطوله. في العهد اللي مسك جيري باس حقق 12 بطوله النادي. تخيل في كم سنه؟ 49 سنه. اي الليكرز تاريخه كله، مانيبولس ولوس انجلوس ليكرز كلهم هذول تاريخهم 77 موسم لاعبين. 77 موسم اللي حققه فريق طبعا عائله باص. مجهود جبار، مبلغ. كم شروا النادي؟ كم شرى النادي بال 79؟ 67 مليون ونص. اليوم انباع ب 10 مليار. 10 مليار. انا سمعتها مليون. لا مليار. مليار ما يبيع بخساره. طبعا في عندهم الان اللي هو ليبرون جيمس حاليا صحيح. هل انه راح يجي كابتن خالد راح يجدد عقده ولا؟ والله للحين لحد الان كابتن هو للحين على قولتهم فري ايجنت. احتمال يعني يقدر يطلع، بس ما اعتقد. لبران وايد ذكي. لبران من اللاعبين اللي ما شاء الله يملكون وعندهم استثمار حاليا في لوس انجلوس والليكرز بالذات. فاتوقع انا انه راح يكون مستمر مع يعني الليكرز. والله انا قريت اليوم كانه مستمر. عنده رغبه بالاستمرار مع الفريق. وحتى انجيني يعني قاعده تحاول تقنعه انه اساس انه يكون هو القايدر مال الفريق كله، على اساس انه يحافظ على الفريق. وايضا قالت بعد ان نتطلع الى عوده البطولات. انزين انا بطرح سؤال، ما ادري اذا ايش رايكم الليكرز لو يسوي ليبرون تريد ويجيب يانس ويكون وياه منو بالليكرز وياه الحين؟ لوكا. يانس ولوكا افضل ولا ليبرون ولوكا افضل؟ انا لا تسأل. العمر؟ لا. السايز؟ السكور؟ الابيليتي؟ وايد اشياء تفرق. انا اتصور لو لوس انجلوس ليكرز يسوون ليبرون تريد ويجيبون يانس مع لوكا راح يصير الفريق بس شوف مصيبة. كابتن هم عندهم هو لبران وجوده مو بس عشان يعني مو على المستوى ولا العمر. لبران حاليا هو واجهه 40 سنه خالد. اي بس 40 سنه شو اسوي فيه اليوم؟ هم مستخدمينه حاليا. ترى لبران بس واجهه يعني على الاكسبيرينس اللي عنده والعمر ماله وكذي. بس ترى واجهه حق الليكرز مثل ما كان لا تبحث بطوله بذاك الوقت. هم اعتقد شوف كان في فكره جلب او يعني حضور لوكا وياهم كان مجرد بس تحسين. لا تنسى ان الاعمار جدا فارقه. يعني ترى الليكرز حاليا عنده مجموعه شباب بس مو بمستوى مثلا اللاعبين يعني بالانديه الاخرى. بس ينافس، لكن مو اللاعب اللي نقول عنه السوبر. لا، لاعبين ذو مستوى عالي يقفزون يشوتون يسوون، لكن وفي عندهم طريقه لعب. انا اعتقد
الليكرز مو بس على يعني حاليا لبران، يحتاجون يعني اللعب الجماعي. اليوم ما في مجال للمجاملات. اذا انت بتجيب لاعب واجهه خالد لا تفكر ببطوله. والدليل كل الفرق اللي عندهم سوبر ستار ما يبوا بطوله. اللي يابوا البطوله منو؟ فريق الشباب، المجموعه، الفريق اللي يصنع من تحت. اليوم انت تبي تنافس لازم عندك لاعبين بسن حلو، باعمار زينه. يعني ما يصير انت يكون عندك لاعب اوفر 35 36. يعني دورانت اليوم مع منو؟ مو فينيكس؟ مو اليوم انتقل الى هيوستن؟ هل راح يجيب حق هيوستن بطوله؟ مستحيل. اليوم انت تبي تجيب لاعب فرانشايز انك اسم وبطوله وشكل وكذا، لا تفكر بطوله. اليوم انت لازم تجيب لاعب. اليوم تتكلم لوس انجلوس ليكرز، ما تتكلم فريق عادي جريزليز او غيره او تحت اللي مثلا الانديه هذه مع احترامي لها. فانا اتكلم كبطول كمنافسه بطوله. لما يجيك لاعب يحط له 30 ويجيك لاعب يحط له 35 ويجون البنش يحطوا لهم الباقي، صح يفرق. ليبرون جيمس في اخر سنتين يعني حاله يرثى له كارقام. وحتى النجم الواحد يعني ما اعتقد ان كل مباراه راح يحط 40. يعني شوف ويليام في مباراه حط 40، اللي وراها حط تقريبا من 20 ل 25. هي السله. انا يمكن ساعه ما تكلمنا ما كملت انا. التيم ورك يفرق عن اللاعب السوبر. يعني اقصد انا وجود اللاعب، اذا صار اللاعب بروحه يبي يسجل سكور ويبي يسوي ويبي ما يقدر. يمكن الوحيدين الاثنين بالدنيا بالعالم كله ترى فيصل كابتن وليد اللي سوى هالشيء ترى بالقدم مارادونا زين، وبالسله مايكل جوردن. بس غيرهم ما في احد يقدر. ما حد يقدر بس يسوي جوردن عنده شيكاغو وياهم. لا بس شيكاغو وياهم لاعبين، وياهم بيجز، وياهم رودمان، وياهم بيبين، يعني عندك 7 8. لما طلع لما طلع جوردن غير. لا السوبر ستار يختلف. لا لما طلع جوردن ما جابوا شيء. هو الفريق كان نفس المجموعه، بيبن ورودمان، وهالمجموعه هذه كلها كانت متواجده لما طلع جوردن من مشكلته. اوكي وبين وجوده. لكن لما رد مره ثانيه جوردن نفس المجموعه يابوا حققوا البطوله. طبعا جوردن يعني يختلف. يعني انا عشان شي قلت لك، انا ذكرت ليش ذكرت الاثنين. الرد المجموعه اللي هي تيم ورك، يعني ما يصير تلعب بروحك. ولاحظ ترى يعني حتى اغلب اللاعبين متى يشتغل، متى يبدي يسجل سكور لما يشوف فريقه ما عنده الفرصه، او يعني يشوفه واقف. لا بس شنو كابتن اللي هو بعض المرات مثلا لاعب هو لاعب مميز، تلقى شاري الكره من البورد للبورد. اي والله. يعني انت اوكي انت حط 40 بس لازم تشغل الباقي، لان في يوم من الايام قد تصاب اللاعبين الاخرين، ممكن ما يقدرون يعوضون السكور اللي انت قاعد تحطه. طبعا. فيعني الاعتماد على لاعب واحد انا اتوقع خساره حق كل فريق. طبعا كل فرق اللي توصل او تاخذ الفاينل يلعبوا. يعني حتى جوردن لما كان يلعب اليوم شيء الكسندر يلعب ويلعب. شوف الكلمه انت قلتها، انا دائما لما اعلق على المباريات اقول العب ولعب غيرك. اي ما يصير بروحك تلعب. لا يعني اذا تلعب روحك مستحيل تاخذ بطوله. وبعدين انت لا تنسى، يعني شوف انا الحين مثلا لاعب مميز او انا هداف اللي يصير يعني انا، لكن ترى اللي قاعد يسوونه وليد وفيصل تحت السله من اللي اعطاك باص من حقهم انه ياخذ الكره. يعني انت قاعد تدفع، ترى انت يمكن تدافع على احسن لاعب ويمكن وليد يكون مدافع على احسن لاعب، وانا سويت ستيل وقطعت الكره واعطيتك اياها واعطيتني اياها. ايوه انا اخذ الكره هذه. ترى بس هذه دور المدرب. اذا صار المدرب شخصيته ضعيفه، وانا اقول ضعيفه، ما يقدر على الفريق، معناته ويبقى اللاعب نجم انك انت بعض المرات تحتاج انك تقط المباراه على اللاعب. طبعا تحتاج في احيانا خاصه اذا صار كلوز جيم وما عند، وهذا ضامنه يعني انه ممكن يصنع لك الفارق. وتشوف المجموعه نايمه تقول له جو تقط عليه المباراه. اي صح. بس في البعض لما تقط عليه المباراه يخون فيك، يعني يشوت ويبوش 3 بوينت ما يوصل، دبل دربل تيرن اوفر قام يسوي ليش يبتدي انتشن عنده فيضيع. شوف الشيء الكسندر ماخذ MVP وبطوله وهداف. كم اسست عنده بالمباراه اللي طافت؟
هو هداف الفريق 12 يعني 12 اسيست. شوف منهم 24 نقطه، قاعد اقول لك، او اذا في 3 بوينت إيه. قد يزيد. شوف ثقافه اللاعب لما يكون لاعب هاي ليفل يعني. فيصل الصفقه طبعا اورلاندو ماجيك يتفق مع منفس جريزليز على صفقه تبادل بين ديزموند بين. ديزموند بين طبعا يلعب مركز جارد، عمره 26 سنه، معدلات 19 نقطه 6 ريباوند، لاعب متميز، ابيلتي قوي، هداف، متميز طبعا بالثلاثيات. واسحبوا من منفس جريزليز لاعبين اثنين زائد بيكس، يعني خذوا كونتافيوس كالدويل باب يلعب جارد، خذوا طبعا معدله 8.7 نقطه سنوت يعني. هو بيج مان ترى. لا يلعب فورورد. لا يلعب جارد. اي وخذوا الثاني كول انتوني ايضا جارد، 25 سنه، معدله 9.4. لو شفنا معدل اللاعبين الاثنين يصير 17 فاصلة خلينا نقول 18 نقطة، أيضا أقل من ما يسجله بروحه ديزموند بين. صح. وخذوا 4 بيك بعد، طبعا سنة 25 26 27 28 يعني فيرست بيك. وهذا البيكس الفور اساسيين يعني خلاص لنا. البيكس الاخير الخامس يكون بالافضليه، اذا بيك افضل من بيكك راح اخذ البيك هذا. فاعتقد وايد. بس يمكن خالد تطرح علي سؤال، ليش ما يابوا مثلا كيفن دورانت؟ ليش ما يابوا مثلا يانس؟ سؤال يطرح يمكن من الجمهور، ليش ما اخذين ديزموند بين؟ ديزموند بين ياخذ 36 مليون، يانس وكيفن دورانت ياخذون كم؟ اوفر 50. فما عندنا المبلغ هذا. بعدين انت مو بكيفك تجيب اللاعبين باي سعر، انت عندك ليميت، الان بي اي يحط لك ليميت مبلغ تجيب خلاله هالمليونز ما تتعداه. فاذا انت متبقي عندك كمبلغ مثلا نقول 35 36 تجيب هذا اللاعب، هو افضل موجود بالسوق بال 36 مليون، ما تقدر تجيب اعلى. لو هذا داخل نظام هذا النظام بالان بي اي يعني ما اي واحد مثلا من برا والله يقول لهم هاكم يلا. لا اجيب لك مثلا مشي حالك 10 لاعبين على 50 مليون ما يصير. لا لان راح يعدي الليمت مالك. لان ما ايضا بعد ما يعطي فرصه حق التوازن. شوف الان بي اي البزنس، نظام البزنس عندهم في الان بي اي رهيب يعني جدا ممتاز. وما صار انت تحكي عن دوري عمره 77 78 سنه، يعني مو اللي صار له سنه 23. نظام فهذول اللاعبين اللي، وعلى فكره اورلاندو ماجيك اللي اخذوا اذا تتفق ويا خالد ما وصلوا من 2010 للبلاي اوف. صحيح ما وصلوا ام بي اي. ولاعبين منه ايضا عنده لاعبين مميزين منه، عنده باولو بانكيرو 22 سنه فورورد، احد افضل اللاعبين الان بي اي رغم صغر سنه. كان طبعا فيرست بيك في 2022 22 معدلاته عاليه 26 نقطه 7.5 ريباوند. عندهم لاعب منتخب المانيا اللي هو فرانس فاغنر 23 سنه 24 نقطه، كان بيك رقم 8 في 21. عندهم جايلن ساكس جارد 24 سنه 16 نقطه، بيك رقم 5 في 21. هذا الكلام خالد شو يدل عليه؟ شوف من كلامك يبين ان هم نظرتهم حاليا مستقبليه مثل ما صار بالضبط مع اوكلاهوما لما اختاروا شلون لما تم اختيارهم تقريبا نفس الطريقه ونفس الخطه، ان الحين يجيبون اللاعبين الصغار وعليهم يرسمون الفريق ويرسمون طريقه اتجاههم لوصول عشان يوصلون للفاينل، لان شافوا فعلا مثل ما تفضلت مساء كابتن انت ذكرت قلت اللاعبين الكبار حاليا ما قاعدين يحققون نتائج مع بالرغم مثلا من مستواهم العالي. يعني حتى اذا بنقول ايرفينج لما راح دالاس كان فكره بباله لما دالاس فاز في 22 في بطوله نعم في 22 واحد او شيء. اي لما فازوا كانت الفكره مالته انه يروح حق فريق يبي يحقق بطوله. هو الفكره اني انا اخذ يعني على قولتهم بعد خاتم اضيفه لمجموعه. اي فهذه الفكره مالت اورلاندو حاليا، وهذه طبعا اكيد فكره جدا ممتازه
حق تكوين وتشكيل فريق شبابي اللي اثبت حاليا في الانبياء ايضا شلون ان الشباب بامكانهم انه يوصلون للفاينلز وياخذون بطوله مثل ما حققها فريق اوكلاهوما. ليش اورلاندو فرطوا في البيكس مال 25 26 27 28 و29؟ ليش فرطوا؟ لانه يقول لك انا البيكس هذيل اللي بيوني شباب، انا اوريدي عندي شباب في ال5 سنوات ال6 سنوات الجايه ما احتاج. عندي شباب بيكبرون، يعني اليوم بانكيرو عمره 22 خلال 5 سنوات كم يصير 27 28 هي ستيل يعني تو بس شباب. فاغنر 23 سنه عقب 5 سنين 8 ستيل. ساجز 29 30 ستيل، فهم ما زالوا شباب. فيقول لك انا افرط في البيكس لانه اوريدي عندي صغار بيكبرون. صح. فاعتقد اورلاندو قدام راح يصير فريق جدا مميز. كابتن في عندنا نيويورك. اي نعم، احنا تكلمنا عنهم الحلقه اللي طافت وذكرنا ان هم طبعا في عندهم اخبار جديده. اي فعلا هم مثل ما ذكرنا احنا الاسبوع اللي طاف وقلنا ان المدرب اقالوه بطريقه كانت طريقه بشعه، توم ثبيدو. اي نعم، ففعلا هو هذا شلون يعني اللي ما شاف الحلقه السابقه خلينا نقول شلون كان صار. اللي هو ان عقب هالمده الطويله اللي درب 5 سنوات 5 سنوات وحقق 4 وصلهم بلاي اوف و55 فوز وحقق لي وياهم انجاز وصلهم من سنه ما ادري يعني من سنين ما وصلهم. بس انا اتصور وجهه نظر يعني يمكن مو صح، ان توم ثيبودو لما قعدوا ويا اداره نيويورك قالوا له صراحه احنا عذرنا يعني انت يعني صار في لازم يكون في مقابله طبعا. لا هذول ناس راقيين يعني ما في بالجريده تنزل ثاني يوم. لا يعني مو مثلا دز لك كتاب. لا هم دزوا لك كتاب. لا هذا عقب الكتاب. لا انا قصدي يعني انت تستغني عن المدرب يعني احتراما لسنوات خبرته ما تقدر كابتن وليد تقارن. يعني وين الام بي اي وين الدوريات لا انا ما اتكلم اللي خلى منه. انا اتصور انا وجهه نظري على الام بي اي يعني لا انا وجهه نظري هم قعدوا وياه قالوا له انت الحين 5 سنوات سويت شغل حلو كذا كذا، بس نبيك تخف من انه تلعب 8 لاعبين فقط. صح. اللاعبين هم اشتكوا وتعبوا، قال لهم this is my system، يعني انا هذا السيستم مالي اشتغل فيه. قال لهم كلمه دراب فيصل my way or the highway. ممكن. فهو اتوقع قال لهم انه يعني هذه الطريقه. اليوم انا دربتكم 5 سنوات وين رحنا؟ بلاي اوف. صح. وين رحنا؟ سيمي فاينل. يعني انا طريقتي صح ولا انتم صح؟ فاعتقد صار خلاف، قال لهم يا كذي يا كيفكم. قال لهم انا بيك. انا اتصور شيء اتوقع اي لانه ما يبي يغير جلده. وحتى يعني كابتن على مستوى فلسفته على مستوى الان بي اي. يعني اذا انت جايب 12 لاعب يعني افترض في كل مركز عندك 2 إلى 3 لاعبين جاهزين. صحيح. ولا ايش حق جايبهم؟ وحتى لاعبين نيويورك من اللاعبين اللي يعني حلوين شباب ما فيهم وايد كبار يعني، وهذا اللي خلاهم يوصلون وين؟ السيمي فاينل. كابتن المباراه السابقه اللي مالت انديانا ويا اوكلاهوما في لاعبين لعبوا 30 ثانيه. وفي واحد لعب دقيقه تقريبا 30 ثانيه نزلهم اخر شيء. يعني بس بالنهايه خذ خاتم. خذ الرينج ومو بكذي اخذ بونص وراتبه مو شويه. بس لا بس يعني ثقافه اللي نزلهم ثقافه الرياضه اخر 40 ثانيه هذول اللي نزلوا 3 لاعبين دشوا التاريخ. بس دشوا. اي والله انا اسمع عندي بس هم ما يقللون عن مستوى اللاعبين الاساسيين. يفترض يعني المفروض بس تدافع فيه فلوس يعني. لا في ليفلز بس لما تفكر فيها شوف ما في لاعب ام بي اي عادي. لاعب اللي يلعب بالان بي لاعب غير طبيعي. اي طبعا لاعب غير طبيعي. سواء بنش انت لا تشوف المباريات في بعضهم مثلا تشوف والله شنو مستوى. ترى هذول لاعبين مو اي كلام، مو اي لاعبين يا جماعه. كابتن حتى اللي صار اكو شفت اعتقد عائلات اللاعبين او شيء واقفين عند يمن مدرب. هذا شو في من الجماهير طبعا الصفه الاولى هذه لا واقفين من مدرب. لا بالتوزيع الكوس. لا باثناء المباراه والله. هذول اهاليهم من صوب اليمين واليسار. بس بس المكان هذا اللي واقفين مو رخيص. مو اي واحد هذا يدفع عشان. انا والله ضاق خلقي لما شفت ابو تايريس لما طلع المباراه راح حق ويا امه طبعا حق ولده داخل. لا هو اول شيء كابتن اللقطه اللي طاح فيها تاريس
المخرج جزاه الله خير حط على الابو قاعد مسك يبكي. عيونه قاعد يبكي. وقاعد يبكي. تدري ليش؟ صراحة. ولده فقد بطوله، طبعا فقد احتمال يكون MVP، واحتمال يكون هدافه طبعا في الفاينل. فلما تشوف هذيل في رمشه عين تروح منك شو يصير فيك؟ بس زعل لي صراحه وايد حسيت لاعب إنه- مميز. الحين فيصل شنو المتوقع من المدرب اللي راح يبونه بدال المدرب اللي شالوه اللي هو مايك؟ شوف هم 5 مدربين قالوا لهم اسمحوا لنا خلاص ما نبيكم. من هم؟ جيسون كيد قالوا مع احترامي لا، مو لان ما يبونه، هذول ترى كلهم مدربين راح نذكر اساميهم عندهم عقود. يعني جيسون كيد مع دالاس، ايمي يودوكا مع هيوستن، كريس فيتش مع مينيسوتا تمبر وولز، كوين شنايدر مدرب اتلانتا هوكس، بيلي دونوفان من اشهر لاعبين الكوليج والحين في شيكاغو بولز. هذول ال5 مدربين كلهم طبعا في بعضهم انديتهم رفضوا انه يطلعون، وبعضهم هم ما يبون يروحون. طبعا اقاله توم ثيبدو كانت خطا كبير سووه نيويورك، لكن نحترم قرارهم، هذا نادي كبير ولازم. فاتصور انا هم اخر شيء طبعا طلبوا يجتمعون مع مفاوضه مايك براون مدرب السابق للساكرامنتو كينجز، وتايلر جينكنز الذي اقيل مؤخرا من جريزليز. هذين راح يجتمعون وياهم وراح يشوفون منهم ممكن ياخذون، واحتمال يقول لك لا ما نبي بعد، بنشوف غيرهم بعد. فذي هذا التايم ستيل، يعني في وقت. هذا اللي بالنسبه حق. بس زين واكو بعد خبر ثاني كابتن اللي هو كيفن دورانت. حاليا هم ايضا انا اللي اعرفه انه، ويمكن تكلمت فيه الاسبوع اللي طاف، قاعد اكلمك يوم اقول لك، واليوم تكلمنا فيه انه راح ينتقل، يطلع من فريق فينيكس سانز وراح يروح، يعني ما كنا عارفين وين بيروح، بس حاليا اليوم اعتقد او امس طلع قرار او طلع يعني انه هو بيروح هيوستن تريد. تريد بالضبط. اوكي. وخذوا منه مكانه اللي هو جيلين جرين. جيلين جرين، وطبعا في هيوستن 23 سنه، لاعب جدا مميز. معدلاته 13.3 مع 5.4 ريباوند. وايضا في لاعب ثاني اللي هو ديلون بروكس اللي يمثل منتخب كندا، لاعب مميز ايضا. يلعب فورورد 29 سنه، 12 نقطه بالمباراه و3 ريباوند. مجموع الاثنين سكورهم يظل كيفن دورانت اعلى نقطه، اعتقد نقطتين منهم. لكن كابتن خالد انت ايش رايك اليوم تجيب دورانت 37 سنه تهد لاعبين 22 سنه و29 سنه؟ شنو انا شوف انا احب دورانت، كلنا نحبه، لاعب مميز. وانا يعني ليش من ساعه ذكرت انه، والدليل ترى ارقامها. وانا ليش من ساعه ذكرت انه لما تعور وصار في القطع الوتر الخلفي هذا، كان يعني انا من الناس اللي وايد تضررت صراحه، تضايقت يعني، لان كنت متابعه من الى يعني من اول ما لعب، خصوصا لما لعب واريورز كنت اعشقه. لاعب مع وجود المجموعه اللاعبين منهم اللي تحبه كابتن ستيف كيري، زين اللي يشوت من جول لجول. بس دورانت ستايل خالد. دورانت ستايل يعني لعبه يونس. لا تنسى انه طويل فيصل. حتى احنا عندنا فيديوهات عنه وهو يعني قاعد يلعب وهو صغير. دورانت. وعندنا هو قاعد يلعب، راح نحط ان شاء الله. طبعا هو كان نجم جامعه تكساس. حتى شكله وهو صغير غير عن الحين هذه، لان هني الخير حصل خير. بس شنو حصل خير طلعت لك ابشر. لا بس شنو كابتن وليد ميزه اللاعب؟ هو اي خير كابتن، هي خيار. بس شنو ميزته؟ شوف مترين 11 سنتي ويشوت 3 بوينت من اللاعبين اللي ما حد يطولهم، يعني لما يشوت تخيل انت يعني احنا على طولنا وتشوت 3 بوينت ويطمر وياك اي يعني واحد يضايقك، هذا شوته لما يشوت ما كأنه اصلا في دفاع. وغير كذي لاعب يدافع صح كابتن وليد، ديفنسلي اللاعب لما يدافع يعني تحس انه قاعد يعني يدافع بروح، مو بس انه دفاع وخلاص. الشيء بعد اللي انا لاحظته كابتن عليه لما قاعد يحصل الكره تحت السله، قاعد يلعب على المدافع، يعني يلف عليه وقاعد يشوت، يلعب 5 بوزيشن. لا خاصه يعني انا يعني افقد الشيء هذا الموجود في دورينا.
يعني اللاعب مو شرط 5 أو 4، اي لاعب إن أو شاء دوري الله- المنطقة. إن شاء الله دوري ان المنطقة. شاء الله الجارد لما يحصل له كره قدامه لاعب ما عنده المهاره الفوت ورك اللي ممكن يتخلص من اكو اللاعب قول معي اللي هو الالماني اليكس. لا اللي تو قلنا عنه فاغنر. ايه يعني شفت المباراه الاخيره إيه. تخلص من ويليامز، تخلص من ليش الفوت ورك ماله حلو. كابتن وليد دورانت مثل ما تفضل كابتن خالد يلعب 5 مراكز. المشكله وين؟ انه اذا لعب برا ومسكه واحد اكثر منه نزل فيه تحت لعب 1 on 1. أيوة. اذا مسكه واحد طويل طلعه برا ودخل عليه لسرعته وللسكور. فاللاعب ما له حل، حتى بالشوت ماله لما يشوت هو هيلين يعني شوي يميل لورا، فمع طوله ايضا صعب تسوي له بلاك او يعني تضايقه بالشوت. هذا احنا ليش نوصل رساله حق ايضا حق لاعبين عشان قاعد يطالعون يستفيدون. صح. يعني مو كله لازم انا يعني لاعب مثلا 5 كلها شائع يشوت 3 وما انزل تحت مثل ما قلت. اذا اللاعب قوي برا ابتدي انا ادافع عليه يعني برا، واذا تحت اللاعب اللي معي مثلا انا كمهاجم ضعيف اقصر مني ممكن انا احط سكور مضمون مثل ما قلت، اعرف شلون استخدم يعني مهارتي في الوقت المناسب وفي المكان المناسب. في السله الحديثه كابتن الحين القاعده شو تقول؟ تقول دونت بي ا نمبر، بوزيشن نمبر. يعني ما في الحين انا بوزيشن 1 2 3 4، لا دونت بي ا نمبر، بي ا بلاير. صح. ا بلاير شنو؟ تلعب كل اماكن، عندك دريبل، عندك بوستينج، عندك بنتريشن، عندك شوتينج، فلازم تكون دونت بي ا نمبر. خلاص ما عاد في صدق بالسيستم لما المدرب يقول لك انت 1 2 3 4 بس عشان تشكيل بالملعب، لكن اليوم ما في عاد في شيء اسمه بوزيشن. زين انا بطلعكم الحين من الرجال وسوالف الريايل وبنروح على لاعبات السله. هذه اللاعبه كباتن ماخذه الحين صيت وسمعه جدا قويه في طبعا WNBA في بامريكا، وخصوصا انها هي عمرها يعني الحين ما تعدى 23 سنه. صح. فمن اللاعبات اللي قاعد تاخذ نجوميه بطريقه، وعلى فكره ما هي طويله وايد، 183 كيتلين كلارك. اي نعم. اي فريق؟ اللي لعب النهائي منو ويا كلوهوما الحين بنديانا هي عشان كذي هي ذاكرينها بزياده. لا وعندها شوته حلوه اللي هي الست شوت وتشوت يعني من اي مكان. انت يعني مو تقول ستيفن كوري البنات، مو تقول 6 امتار ولا 7 امتار، بين 8 و9 امتار قاعده الشوت. هذه ستيفن كوري البنات. بس ولا اي فتشه بس هذه بنضمها حق فريقنا. اي لا ما شاء الله عليها، عندها امكانيات وعندها مهاره، ومعدلها يعني بكل مباراتها تتكلم عن افريج بكل مباراه فوق ال 25 26 نقطه 31. يعني يعني هي هذه بالجامعه بالجامعات بس، وتاخذ يعني على طولها هم. انا اعتقد ان هي لان هي حركه تتحرك. لا هي ميزتها اللي انا لاحظت عليها لما تعطي باص تروح تاخذ بوزيشن معين عشان تشوت، فاهمينها هم. توصلها الكره تصور ما تروح لقدام، تروح لورا عشان تشوت. هي مشهوره بالثري بوينت. بعدين الشيء الثاني انها كانت معدلها بالجامعه في ايوا ستيت يعني تحت 31 نقطه. كابتن عنده اسيست وعندها كل شيء، لاعبه جوكر. بالفيديو نروح نعرضها ان شاء الله. في اسيست حقها في الفيديو شيء عجيب. على فكره يعني هذا مكسب اللي عندي انا طبعا. كيتلين كلارك منتخب الحريم ايضا، طبعا منتخب النساء. كابتن خالد ترى هي تلعب منتخب امريكا من تحت 16. الله 16 شباب اول من تحت 16 منتخب امريكا واساسيه. اي وبعدين شو راتبها؟ تدري البنات بس معلومه للمشاهدين، البنات رواتبهم غير الNBA الرجال. طبعا WNBA يختلف عن الNBA. يعني هي تاخذ الحين حاليا $78,000. اوكي ولا شيء. في عقد 5 سنوات راح يوصل بعد 5 سنوات 300 وتقريبا و38,000 راح يوصل. بس كبنت ترى هذا المبلغ وايد ممتاز. يعني يقارع
مثلا تقول والله لاعبين. 55 مليون إيه. 60 مليون في الام بي اي الرجال. اي اي لا هذه ما شاء الله عليها خوش لاعبه. نرد مره ثانيه حق الريايل. زين هلا نشوف اللقطات نشوف والله الفيديو مالها لا عجيب. والله عجيب. إيه. يعني اول شيء ست شوت ومن مسافات بعيده، وبعدين يا اخي الكره ماكو خيط ما شاء الله. اي لا ممتازه. نروح محور ماسترز اوف ذا جيمز، اسياد اللعبه. منو عندنا اليوم كابتن وليد اللاعب؟ اول مره طبعا راح تكون المحور هذا راح يكون كل حلقه. اول لاعب عندنا منو اليوم؟ جرانت هيل. جرانت هيل هو مواليد خالد الوهيبي يحبه 1972 وطوله 203 طبعا، ويلعب مركز فورورد. صح. طبعا هذا اللاعب لعب في جامعه دوك بمعدل من خيرة 17.4 يسجل، وعنده ايضا 6.9 من الريباوند، معدل عالي في دوك، معدل عالي. جامعه دوك. طبعا لعب في ديترويت ولعب في 6 مواسم. وطبعا هم اصيب في الانكل، هذه اصابه انهتها وتصور يعني 5 عمليات، اجرى 5 عمليات في الانكل، وعنده اصابه في الوتر. وهاي طبعا الاصابه خلتها يعني طبعا يبتعد فترات بعيده، وايضا اعتقد يكون اثر على مستواه. انهت حياته كابتن خالد. شوف انا قبل لا اتكلم عن هذا، انا صادفته العام في ابو ظبي في الام بي اي. كان تجهيز اللي هو تجهيز منتخب امريكا، كان هو من ضمن الاستاف المدربين اللي موجودين في الفريق المنتخب اللي هو دريم تيم في امريكا. كانوا جايين يجهزون حق كاس العالم. هو مدير، هو كان من ضمن الاستاف مال المنتخب الامريكي اللي هو دريم تيم. وصادفته كلمته من الصدفه الحلوه انه قاعد يمي بالبنش. انا قاعد محترم، قاعد قدامي. بس شنو كابتن سبحان الله، انا لاني اعرفه احب انا اللاعب، كنت تابعه طبعا. قاعد اول شيء وقف يمي، سلمت عليه، ما شاء الله الطول ما يحتاج. غير كذي لما قاعد اسولف وياه، قاعد اسولف وياه وقاعد اقول له انا يعني ليش ما تلعب يعني وياهم تتحرك، ليش مو قاعد ويا التدريب؟ فوراني ريوله، طبعا هي ريله الشمال. كابتن الانكل خريطه بريوله. اي في يمكن 4 عمليات فيصل مسوي 5 بس يعني انا اللي شفتهم يمكن بهذه الريل ضاق خلقك. اوه لا الريل كلها مقصصه ها. تخيل يعني تشوف الريل، طبعا بما انك انت لاعب تعرف شنو يعني اصابه وشنو الانكل بالذات، ولاعب سله وتشوفه وتشوف ريله وارمه ها. يعني الحين وقف صار له سنين اثار، لكن اثارها وريله تكون وارمه وكلها خيوط مشققه. طبعا نقول جرانت هيل من اللاعبين اللي ما شاء الله عليهم كانوا ممتازين وسوبر ستار. كان اورلاندو ولا تنسى انه كان يلعب مع هاردواي بذاك الوقت، ايضا كان من اللاعبين المميزين. فبرز مع مجموعه لاعبين نجوم، منهم مايكل جوردن، منهم شاكيل اونيل، منهم مجموعه كبيره. يعني يمكن اذا بتتكلم الحين ونقول اسامي، وهو من ضمن هذه المجموعه. دريكسلر بهيوستن، كان مجموعه يعني هو. وكان ميزته ايضا مو بس عشان السكور وايضا يعني جنبه العالي، لا كان عنده الديفنس قوي وتحت السله قوي. يعني ترى قبل ما كان الثري بوينت مثل الحين منظور او هدف حق كل لاعب. يعني انت الحين لو بتشوف كل لاعبين لما تجي التمرين تفاجئ ان كلهم يبون يشوتون من برا، ما ادري ليش. يعني الكل واقف برا وكان زين، حتى اللي ما يشوت بالضبط، وكان زين يشوت صح ويشوت غلط ويبي يشوت برا. لا بس هو كان عنده يعني ميزه ما شاء الله عليه. كان طبعا الدرايفن يدش وما يخاف اذا احد طويل ولا اللي قدامه كبير، كان يدش ويحط سكور بطريقه يعني الفينش ماله كان وايد ممتاز. من الالقاب اللي حصل عليها طبعا افضل 5 لاعبين في 96 97. تدري في الان بي اي يختارون فيرست 5 سكند 5 ثيرد 5.
بالديفنس ياخذون فيرست ديفندر ديفنس تيم وسكند ديفنس. فهو اختاروا في 96 97 الموسم هذا افضل 5 لاعبين. ايضا اخذ افضل ثاني 5 لاعبين في عام 95 96 95 97 98 99. اخذ طبعا افضل روكي 94 95. 7 مرات اختير في اول ستار جيمز. تم اختياره طبعا في هول اوف فيم في 2018. ايضا في من القصص الحلوه له ان مدرب لوس انجلوس ليكرز جيجي ريديك كان معاهم وكان تو جاي جديد. اوكي. فاللاعب ايضا التركي هيدو توركوغلو هيدي توركوغلو طبعا كانوا ربع ويا جرانت هيل. فلما ياهم جيجي ريديك مزعج، جيجي ريديك يطقهم بالفاول بالتمرين، يشمخهم ويأذيهم وكذا وكذا. هاي يذكرني بلاعب. بعدين ايش سووا لما كذا مباراه بالتمرين نوم ايش سووا؟ خذوه قعدوا على الكرسي عادي على الكرسي هذا ولفوه بتيبنج كل جسمه، وخذوه على الكرسي داخل تكرم الحمام على الدوش، شغلوا عليه الدوش، بطلوا الماي وسووا شغله بس ما تنقال هني. يعني عاقبوه. بس كان صراحه موقف قصه جدا يعني مسليه. في قصه ثانيه دريم تيم كانوا يتدربون استعدادا وين بيروحون؟ مايكل جوردن الدريم تيم لاسلي مو التقليد. لما كانوا يتدربون فكانوا يبون يلعبون مباراه تجريبيه يعني. فقالوا تي شلون يبون لنا فريق الجامعات، يبون لاعبين صح بالجامعات، شنو منتخب جامعات صغير يبون لهم 8 9 لاعبين. منو اللاعبين هذول كانوا جرانت هيل صاحبنا، كان ألين هيوستن لاعب مميز نيويورك نيكس، بيني هاردوي اورلاندو ماجيك، كريس ويبر وجمال ماشبورن، ليونيل سيمونز. هذول اللاعبين بيلعبون ضد منو؟ ضد دريم تيم. فعشان يمشون السيستم ويونك هاللاعبين الشباب المليانين يسيطرون على الفريق ويعطون دريم تيم درس لدرجه لا ينسى. بعد كوارترين تقريبا طبعا منو مايكل جوردن سوري مايكل ودكتور جي الشله المجنونه ماجيك جونسون كان الشله الدسمه. فلما صار الكوارتر الثاني متفوقين عليهم فرق يمكن 9-10، وقف المدرب المباراه طلع الصحفيين والصحفيين يعني المصورين، طلعهم المباراه والغى الجيم وشالوا الفريق. قالوا خلاص ما كل يوم انتهت المباراه وقعدوا ويا الفريق يعني قالوا لهم يعني ايش اللي قاعد يصير يعني ما يصير الفريق جاي كذا. لعبوا وياهم عقب يوم ثاني او عقب يومين دريم تيم سواهم بعد قضى عليهم بس فرق وايد يعني من الحره يعني هم جايين قالوا هذول اللاعبين جامعه كولج خلينا نستانس فهذا درس يعني تسلوا فيهم. فهذا درس حق اللي شوي ما يشد على روحه ويستهزئ بالفريق اللي قدامه. عندنا الان لاعبين 2 وعندنا انجازاتهم، وبقول حق كابتن خالد شوف اللاعبين هذيل وقارن بينهم وشوف لي منو اللي انجازاته افضل. شوف انا بذكر الانجاز الاولاني حق اللاعب هذا، بقول انه هو كان حاصل على افضل لاعب في موسم يعني واحد مرتين، وحائز على جائزه افضل لاعب بالنهائيات ايضا 3 مرات، بحيث انه وصل يعني بالنهائيات. افضل 5 لاعبين بالموسم ما شاء الله 10 مرات. افضل ثاني 5 لاعبين بالموسم ايضا حصل على 3 مرات. افضل مدافع وفعلا هو من اعتقد يعني مدافع بالموسم 8 مرات. افضل ثاني 5 مدافعين بالموسم 7 مرات ما شاء الله. وافضل لاعب صاعد في عامه كروكي في يوم تم انضمامه في اوكي بالان بي اي. اللاعب الثاني هو افضل لاعب في الموسم مره واحده. طبعا افضل لاعب في النهائيات في البلاي اوف 3 مرات. حلو. افضل هداف مرتين. تمام. افضل 5 لاعبين بالموسم 8 مرات. افضل ثاني 5 لاعبين بالموسم مرتين. افضل ثالث 5 لاعبين بالموسم 4 مرات. افضل ثاني 5 لاعبين بالموسم 3 مرات. اتصور
كابتن خالد تروح ويا اي واحد افضل؟ اي انجاز؟ انا اللي اشوف تحت الاولاني صراحه، اللي على اليمين. اللي على اليمين. اللي على اليمين. انزين، وكابتن فيصل؟ والله انا اروح مع اللاعب اللي على اليمين انجازاته افضل وبطولاته اكثر. اختياره ايضا، يعني الخيارات عندي يعني افضل 5 لاعبين بالموسم 10 مرات، افضل 5 مدافعين بالموسم 8 مرات، افضل جائزه افضل لاعب بالموسم مرتين. يعني انا احس لا، اللاعب اللي على اليمين افضل. الحين منو اللاعب؟ يعني انتم الحين متفقين على الاثنين اللي على اول واحد. انا خمنت بواحد منهم بس ما ادري الثاني منو. اول واحد شوف صورته تيم دانكن. اوه يا سلام. بس ظلمتوا اللي على اليسار. منو اللي على اليسار؟ اللي على اليسار شاكيل اونيل. اوكي. بس الصراحه بس كانجازات اي افضل. تيم دانكن افضل انجازات. طبعا هي اراء. لا مو هذا تاريخ. قد يمكن واحد يعني يتفق يختلف، ولكن انتم اتفقتوا على اللاعب. احنا اتفقنا حسب الانجازات على نمبر. هذا دائما لما نقول احنا ما نروح ورا العاطفه. يعني مثلا واحد في مدرب او صحفي او اداري يميل حق لاعب معين، فهو عنده هذا اللاعب الافضل. على الرقم في هناك بنفس الفريق لاعب عنده احصائياته افضل صح من هذا اللاعب. ونتفق الاثنين في انديتهم نجوم. طبعًا. يعني تيم دانكن في سبيرز سوبر طبعا، وشاكيل في شيكاغو في لوس انجلوس ليكرز سوبر. وحتى باورلاندو كانت ترى ممتاز. طبعا بدايته في اورلاندو كانت كبدايه. نعم. بس بالليكرز موضوع اخر. صح، لا تنسى انه قاعد يلعب ويا كوبي براينت. بس والله انا انصدمت يعني انه مو متفقين. بس الحين ان شاء الله حلقتنا الجايه ان شاء الله راح مو الحلقه البودكاست كله، اقول حلقه كله بودكاست. نعم. بودكاست 3. نعم. عندنا راح يكون عن اللي هو الدرافت وانتقال اللاعبين بين الانديه، وراح ننتظر هذا الموعد ان شاء الله بفارق الصبر، وراح نجهز الحلقه القادمه او البودكاست القادم عن هذا الموضوع. بس ابي منكم انتم الاثنين تجهزوا لنا افضل 5 من كل المركز بالان بي اي، من بدايه الان بي اي ما افضل واحد حتى اليوم. هذا سؤال جبار. ليش ما نقسمه؟ ليش ما نسوي مثلا؟ لا ما حالاته كذي كلها. لا خلينا نشوف يعني هو كل بس راح نتهاوش على جوردن كذي. لا ما يخالف. لا رايك عادي وانا اختار رايك. بس شنو كل مركز واحد، كل مركز لاعب واحد. وهذا السؤال ايضا نوديه حق منو؟ المشاهدين. لا تنسون اليوم احنا عندنا 10,000 مشترك و10,000 مشاهد، وراح نتمنى ان شاء الله راح يوصلون بعون الله مليون. نبي يشاركونا في الكومنتس، يكتبون. ايوه في نشوف رايهم تحت الفيديو. خلي يحط الاسامي، بس شرط مثل ما قلنا كل لاعب في مركزه. يعني نبي بس 5 اسماء يحطون. بس اذا شفت احد حط كومنت قبلك لا تكرر، يعني حط رايك حتى لو متشابه. ايوه حط رايك عشان ما يصير. وكل الاراء تحترم طبعا، كل الاراء تحترم. الحين كابتن خالد نبيك الحين تعطينا 5 لاعبين انت تختارهم طبعا حسب المراكز كافضل لاعبين في الانديه. والله محير السؤال، انا محير بالنسبه لي. خالد بيدوخ، انا بدوخ بعدين. انزين احنا شوف، انا اذا بنقي 5 بوزيشن 1 بحط ماجيك جونسون. يا سلام. انزين بحط بوينت جارد، بحط جارد مني اكيد مايكل جوردن. نعم. بحط ستيف كيري يسار. هذا اختيار مناسب. زين. سناتر او مو سناتر، انا يعني شوف لاعبين قبل انا احبهم. يعني انا يعني بجيلي قاعد افكر، قاعد اقول اني يمكن احط لاعبين القدامى. لا تبرر، قول. لا تلف بالناس. احنا قول. يعني ناخذ من افضل لاعبين. وانا عشان قلت لكم خلينا نروح بعد ال90 وبعد ورا ال90 عشان الاختيارات. هو ال5 واحد. لا هم ال5 واحد تاريخ الان بي اي كله. ترى الان بي اي ترى على فكره مقطع كلامك، الان بي اي
قوه الانبياء بدات ترى من الثمانينات ورايح، من 80 وفوق. اللي قبل عشان كذي انت لازم تختار. عموما يلا اوكي باجي السناتر 4 راح احط صراحه جوكر اللي هو شو اسمه اللي هو هذا يوكيتش زين، وبحط لوكا لعبه انسايد اوتسايد. زين نروح على كابتن فيصل. انا احط بوزيشن 1 ماجيك جونسون. يا سلام. ماجيك بوزيشن 2 مايكل جوردن. يا سلام اتفاق. بوزيشن 3 ليبرون جيمس. باور يبي باور. بوزيشن 4 دانكن. ايوه. بوزيشن 5 شاكيل اونيل. يا سلام عليك. ايش هو فريق يعني بطيء اقدر بطيء ويا جوردن وليبرون. ترى حاليا ممكن بعض الشباب اللي يلعبون جيمنج ممكن يشكلون فريقك ويشكلون فريق كابتن فيصل اللي عنده قدره وامكانيه يسويه يا ريت يسويه ويدز لنا على بس لازم انا اللي فريق يفوز يعني. ما اعتقد لانهم بيلعبون فريقين. ترى انا حتى باختياراتي ترى يعني تحيرت لان عندي كوبي وين انزله مكان مايكل ولا ليبرون. زين خلينا نسويهم لحظه جايك. عندي شو اسمه حكيم الله جوان ابي 5 بس شكيل باور. يعني في ساعات تتغاضى عن شيء على شيء. مو هذا هو. قول شو بغيت تقول؟ اي يعني انا هذا اللي اقصده ان نقول من 80 ل 90 جيل وبعدين من 2000 ل 25 الجيل. لا حالاته كامل. لا احنا الحين اساس انه ما نبي ننسى اللاعبين القدامى وحتى يعني انا ما ابي اقول ان شاء الله الحلقه الجايه ناخذ اللي ملوت هالموسم. يلا ان شاء الله نشكل الافضل لاعبين للموسم اللي هذا اللي احنا الموجودين يعني في كافضل لاعبين. انا حبيت اشكر طبعا بعض المتابعين اللي تواصلوا معنا كابتن خالد كابتن وليد سواء عن طريق الواتساب او عن طريق الانستغرام او التيك توك. بصراحه وايد كلمونا او الاتصال بالتليفون طبعا بالتليفون فيه. واشكر طبعا كابتن عبد الرحمن جمعه من نادي الكويت كلمني صراحه واسعدني اتصاله بحيث انه تحكي عن اشياء والله من فائده البرنامج. واتمنى انا اي احد عنده اي اقتراح اي شيء يكلمنا. بالعكس احنا من جميع طبعا الوطن العربي او برا الوطن العربي. احنا البرنامج هذا او البودكاست منكم واليكم يعني مو كابتن. حتى يعني عندنا مشاهدين لما نطالع في الاحصائيه داخل موقع اليوتيوب قاعد نشوف في ناس قاعد تشوف من دول الخليج العربي كلها، السعوديه، البحرين، قطر، الامارات، عمان، وطبعا من الكويت. الجميع قاعد يشاهدونا. وايضا عندنا مشاهدين في الدول العربيه وايضا في بعض الدول اللي كان فيها مدربين كانوا معانا صحيح قاعد يشاهدون هذه. بس تواصلوا وياي انا من الخليج بالذات يعني بكثره من البحرين ومن السعوديه وبعض دول الخليج بعد باقي. بس الاكثر كان من هالمملكتين. وايد صراحه وايد. في ناس كانوا يشجعونا. في اشخاص كانوا يشجعونا لما كنا نلعب من طبعًا. السعوديه طبعا في ناس من البحرين يعشقون السله. فكثير ناس يعني شدوا وقالوا مستانسين احنا من صراحه البودكاست واستمروا ونتابعكم وكذا. الحمد لله ان شاء الله يعني. طبعا كابتن احنا قاعدين نجتهد. الاعداد يبتدي اعداد ذهني، بعدين يبتدي اعداد على الورق، بعدين يبتدي اعداد التنفيذ التقني، اعداد الصور، اعداد الفيديوهات. هذا كله مجهودك كابتن وليد. لا المجهود الجميع يعني احنا نتكلم انه صحيح احنا جروب واحد قاعدين نشتغل. يمكن انا ويا كابتن فيصل وياك احتاج صوره احتاج كذا قاعدين يعني نشتغل قبل الحلقه علشان نطلع شيء حلو صحيح ويشرف طبعا النجوم اللي قدامي. وعندي نجوم 10,000 واحد. نبي هال 10,000 كل واحد فيكم يصير عنده 10,000. نبي 20 الحلقه الجايه. لا ان شاء الله نبي المليون. نبيهم يشدون حيلهم كبدايه جدا ممتازه صراحه والله يعني ممتازه جدا. يعني الشغل كان ممتع والفقرات كانت حلوه وكان في سرعه بالايقاع وما كان في ملل الصراحه. حتى لو كانت الحلقه ساعه وساعه وربع او ساعه 10 ولكن تنوع الماده داخل الحلقه وايضا
احنا مو قاعدين نقرا يعني. احنا لان احنا اللي عدينا، فاحنا قاعد نتكلم باريحيه داخل. صحيح. كابتن ساعات انت تحتاج تقرا بعض الارقام لان تي كم لاعب اكيد هذا يعني في بالنا احنا اوكي نتذكر كل شيء، بس في لاعبين يعني نجوم كثير تتحكى انت من ال 80 خلينا نقول السله الحديثه بدات 80 الى اليوم من ماجيك وربعه لليوم ترى. يعني لا تلومونا لما يعني ساعات نبحث عن ارقام يعني. احنا قبل كنا نتكلم ما نعرف الا عبد الكريم وماجيك جونز سهلين حفظناهم سهلين. بس ما لان هم الاثنين كان بس صح. بعدين لا انفجار. ما شاء الله. طبعا احنا وصلنا حق الختام. مشكور كابتن خالد، مشكور كابتن فيصل، وكان طبعا بودكاست حلو، استمتعت انا شخصيا وياكم. احنا مستانسين وياك ويا المشاهدين الحوار الجميل، ونتمنى ان شاء الله في الحلقه القادمه نكون نقدم افضل وافضل. وفي النهايه اقول لكم لا تنسون عمل لايك، الاشتراك بالقناه، كتابه كومنت، وايضا اذا انت عندك اصدقاء حاول ترسل هذه الحلقه حق الاشخاص اللي طبعا تحبهم وتتابعهم. ترى اللي يتابعونا مو فقط لاعبين كره سله، يعني من تحت الكومنت وواحد كلمني قال لي انا العب كره قدم بس اعشق الان بي اي، وما عندنا ولا برنامج يتكلم عن الان بي اي. وفي ناس كلموني قالوا يا ليت يكون شوي في الدوري المحلي فيه، بس مو الحين لما يبلشون ان شاء الله. لما يبلشون يعني احنا جايين ان شاء الله وناخذ النهائيات اكثر. جايين على البطوله العربيه ان شاء الله، جايين على الاسيويه، وان شاء الله على اذا كان في الدوري المحلي نعطيهم شويه معلومات ونغطي عنهم. طبعا يعطيكم العافيه، ونقول لكم نشوفكم على خير. فما